إذا أنت بتشتغل بالمونتاج أو صناعة المحتوى، هذا الفيديو كنز لإلك. يلا نشوف. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم فيديو اليوم. فيديو اليوم هو فيديو خفيف لطيف، رح أعطيك فيه إضافة مجانية أنت تقدر تضيفها لبرنامج البريمير أثناء مرحلة المونتاج، بحيث هاي الإضافة رح تسهل عليك حياتك. صدقني رح تسهل عليك حياتك. أنا قبل ما اكتشف هاي الإضافة للأسف كنت أروح أنزل تمبلتس جاهزة وأخذ السورس تبعها وأروح أعمل عليه إديت بالأفتر إفكت وبعدين أرحله على البريمير عشان أقدر أنا أستخدمه في الفيديو تبعي. خليني أقول لك أبسط مثال على هيك العناوين اللي كنت أستخدمها. الزر اللي أنا بظهر لك إياه أسفل الشاشة بحيث يقول لك إنه اعمل سبسكرايب أو لايك للقناة. هاي إضافات أنت بتقعد تدور عليها بحيث إنها تكون فري، تقدر تستخدمها بشكل مجاني عشان ما يلحقوك جماعة حقوق الملكية. فموقع مستر هورس معطيك هاي الإضافة بحيث إنه أنت قادر تستخدمها بشكل مجاني، ولو حابب إضافات تانية قادر إنك تشتريها. بس صراحة إحنا بنحب أبو بلوشي يعني اللي ببلاش بس صراحة إحنا بنحب الأشياء المجانا، لهيك أنا عني أنا لسه بستخدم النسخة المجانا. أكيد هي مكفياني وبزيادة، بالعكس هي وفرت علي وقت كتير، ووفرت علي إيديت كتير، ووفرت علي إنه كل فيديو بقعد أقول لا بدي صوت جديد، بدي تمبلت جديد، بدي تكست جديد. هيك أنا قادرة أستخدم الأشياء اللي هو بيعطيني إياها وقادرة أعدل عليها في كل فيديو. لهيك أنا كنت من أسعد الناس اللي لقوا الإضافة هاي، عشان هيك حبيت أشاركها معاكم، لأنه أكيد في حدا الآن بتغلب في هذا الموضوع. لهيك بتمنى إنه الفيديو هذا يساعدهم، يقدر يخدمهم ويسهل عليهم إنه يعطيهم كل الإضافات اللي بيحتاجوها للفيديو تبعهم. طبعا أنا بالفيديو السابق استخدمت كتير منها، وهذا اللي خلى في شخص منكم هو اللي بعت لي وسألني من وين بقدر أجيب التمبلتس اللي أنت حطاها في الفيديو تبعك. زي ما أنا شفتها بالصدفة وريحتني كتير، كنت حابة إنه أنا أعمل لكم فيديو بحيث إنها تريح الأشخاص اللي بدوروا عليها. الآن في هذا الفيديو رح ننزل الإضافة من خلال موقع مستر هورس، رح ننزلها على اللابتوب تبعنا ورح أورجيك كيف أنت تقدر تعمل لها سيت أب وتشغلها من خلال برنامج البريمير. رح نفتح موقع مستر هورس وننزل في الموقع لتحت لما نلاقي الإضافة اللي اسمها بريمير كومبوزر. رح نضغط على الداونلود ونشوف الخيارات اللي بيعطيني اياها. زي ما انتم شايفين انا عندي خيارين، خيار اسمه داونلود فور ويندوز وخيار اسمه داونلود فور ماك. انا رح اضغط على داونلود فور ويندوز، بمجرد الضغط عليها رح ينزل فورا عندي البلجن زي ما انتم شايفين تحت. رح افتحه واضغط عليه دبل كليك، بالتالي رح اعمل له انستول وبس ينتهي اضغط على فينيش، وبعدها رح يظهر عندي البوكس اللي انا من خلاله رح اعمل انستول اول. زي ما انتم ملاحظين فوق انا في عندي خيارين، كان افتر افكتس ولا بريمير برو. انا حاليا محتاجه الاضافه هاي على البريمير برو. النسخه المجانيه هي عباره عن باكج اسمه باكس، رح تلاقوها الان لما ننتقل لبرنامج البريمير. خلونا الان ننتقل لبرنامج البريمير ونشوف وين حنلاقيها. اوكي الان احنا فتحنا برنامج البريمير. انا زي ما انتم شايفين حاطه كليبين رح اشتغل عليهم. بالبداية رح نروح على ويندوز اكستنشنز بريمير كومبوزر، فتح لي نافذة، واذا طلعنا على جهة الشمال رح تلاحظوا معطيني عدة قوائم منها التكست بوكسز، وهي عدة خيارات انا بقدر من خلالها اختار شكل النص اللي حابة انزله كعنوان على الفيديو تبعي. بعديها في عندي التكست بريسيتس اللي هي اللي انا بقدر من خلالها اختار شكل النص اللي انا حابة ينزل على الشاشة. بعد هيك انا عندي الترانزيشنز وهي من اكثر الاشياء اللي رح تحبوها. بعدها رح تلاقوا في عندي السوشيال ميديا، رح يظهر لي عدة أزرار حسب أنت شو اللي محتاجه. كمان في عندي خيار اللايك والجرس، وبتقدر تختار من خلالها اللي بيناسبك على الكليب تبعك. بعد هيك عندنا خيار الشيب إليمنتس، وهو من أكثر الأشياء اللي ممتعة فعلا واللي بتضيف جمالية للفيديو تبعك بحيث انك تقدر تعدل كمان ايضا على الشيب اللي بتختاره. وبالنهاية عندنا مكتبة الصوتيات اللي بيعطيك فيها خيارات انت تقدر تستخدمها اثناء الفيديو تبعك. أنا زي ما شفتوا بالفيديوهات السابقة أنا بحب أستخدم هذا الصوت بحيث إنه أنا أنزل العناوين ويظهر هذا الصوت بحيث إنه يجذب الانتباه باتجاه العنوان اللي أنا منزلاه. طبعا فيني أعمل عليه إديت بحيث إني أسرعه، بحيث إني أبطئه، بحيث إني أرجعه زي ما كان مثلا، وأيضا بقدر أعمل له ريفيرس بحيث إنه يطلع بشكل مختلف حسب الحاجة اللي أنا بدي إياها.
هلا رح نروح للنموذج الفعلي اللي احنا بدنا نستخدمه بالكليب تبعنا. انا في عندي كليبين انا مصوراهم في مصر في شارع المعز لمكان اثري، بالتالي انا حابه اني انزل تكست بوكس يقول للناس انه هذا الفيديو مصور بمصر. انا نزل عندي النص باسم مستر هورس اللي هو الاسم اللي حاطه هو باي ديفولت، وبتقدر طبعا انت تعمل عليه اديت. بالتالي انا رح اعمل عليه اديت، بقدر اعمل عليه باللغه الانجليزيه او العربيه، ولكن انا رح اكتب الان كلمه ايجيبت بحيث انه ابين انه هذا المكان بمصر. اوكي، نيجي هلا للخيارات اللي هو معطيني اياها. في عده خيارات، ولكن انا الان بدي اعدل فقط على لون النص وخلفيته. انا رح اغير اللون من الاسود للابيض، واعكس ايضا البوكس اللي تحت يكون من الابيض للاسود. أنا عندي الخلفيه فاتحه، فانا حابه يكون الباك جراوند تبع النص غامق شوي بحيث يلفت الانتباه. انا حابه اني اضيف عليه لمسه جماليه بحيث انه انا اغير بالفيل اوباسيتي بحيث انه يبين شوي الباك جراوند اللي موجود ورا. بالتالي انا حخفف الاوباسيتي من 100% ل 88%. طبعا في عندي خيارات بحيث انه انا اغير واتحكم في عرض البوكس اللي موجود في الباك جراوند ورا كلمة ايجيبت، وايضا بقدر انه انا اتحكم بارتفاعه، ولكن انا مش رح يلزمني الان، لهيك رح اعمل ريست، ارجع للاعدادات واسكر البوكس واشوف انا الان شو بدي اضيف على هذا النص. زي ما انتم شايفين انا الان بقدر اتحكم في مكان وجوده على الشاشة. بروح انا على البوزيشن وبصير اغير حسب انا وين حابة يظهر من خلال الكليب تبعي. ايضا انا بقدر اتحكم في السكيل بحيث انه انا اكبر النص او اصغره حسب ما انا بدي. انا شايفه انه الحجم الطبيعي هو الحجم المناسب له. خلونا الان نعمل ريندر ونشوف كيف الاضافه هاي نزلت. نيجي الآن نشوف إضافة تانية، بحيث إنه أنا رح أرجع على ويندوز اكستنشنز، أختار بريمير كومبوزر وأشوف لو أنا حابة أضيف ترانزيشن بين الكليبين. زي ما أنتم شايفين هو بينتقل من الكليب للتاني بدون أي ترانزيشن، لهيك أنا حابة إني أضيف الآن ترانزيشن. أنا حاليا رح أختار الزوم أوت، فرح أعمل دبل كليك. زي ما أنتم شايفين هو ما نزل بين الكليبين، بالتالي بكل سهولة أنا بقدر أحركه وأحطه بين الكليبين عشان ينتقل الترانزيشن ما بين الكليب الأول والتاني بكل سهولة. رح نعمل ريندر ونشوف كيف نزل. زي ما انتم شايفين الإضافة كانت جميلة جدا بحيث انتقل ما بين الكليب الأول للثاني من خلال زوم أوت. خلونا نرجع الآن للبريمير كومبوزر ونختار إضافة السوشيال ميديا، الإضافة اللي تلزمنا كلنا كصناع محتوى. رح أختار أنا الإضافة اللي بتطلب منك إنك تعمل سبسكرايب للقناة، بالتالي رح أضغط على هذا بالكليك. ولكن أنا في عندي تحرير لنصين، النص الأول اللي هو اللي بيبقى موجود في اللون الأحمر، والنص الثاني اللي هو بعد ما انت بتعمل كليك ببين انه سبسكرايب للقناة. بالتالي انا رح اعدل فقط بس على النص الاول بحيث انه انا اكتب اسم قناتي واحط منى جمال. انا في عندي ايضا عدة خيارات بقدر انه انا اعمل عليها اديت بالشكل اللي بيناسبني انا ما رح اغير فيهم الان، ولكن انت بتقدر تغير بالنص، باللون، بالخلفية، باللي بدك اياه. وانا هلا بعد ما غيرت المكان رح اعمل ريندر واشوف الاضافة كيف نزلت. لهيك خلونا نشوف مع بعض الآن شكل الكليب ككل بالثلاث إضافات اللي أنا نزلتها. وبهيك زي ما شفتوا في شوية شغلات ممكن نحصل عليها بالصدفة وممكن إحنا ندور عليها، رح تريحنا كتير بشغلنا، رح توفر علينا وقت، ورح تحط هيك شوية سبايسي على الفيديو تبعنا بحيث يطلع ألطف وبحيث إنه المشاهد ما يمل منه. طبعا إحنا بنشكر كل الأشخاص اللي بيعملوا لنا هيك أشياء تسهل حياتنا، لأنه للأمانة بتوفر علينا وقت وجهد، وكمان ما بتفوتنا بكلاكيع حقوق الملكية بحيث إنه أقعد أدور على صوت بنفع استخدمه ما عليه حقوق ملكية بلا بلا بلا. فللأمانة الإضافة هاي رح تفيدكم جدا جدا جدا. وبهيك هلأ فيني أقولكم بشوفكم الفيديو الجاي. سلام.